السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، والنهاردة هنعرف استخدام القانون العام لحل المعادلات التربيعية. إزاي إن احنا نقدر نستخدم القانون العام في حل المعادلات التربيعية اللي بيكون نجد فيه صعوبة في حلها، اللي هو القانون اللي بيقول لي اكس بتساوي هنا شرطة كسر موجود فوق في البسط سالب بي موجب أو سالب الجذر التربيعي لبي تربيع ناقص 4 اي سي على 2 A. ازاي نتعامل مع هذا القانون مع اعطاء مثال وتطبيقه بشكل عملي؟ على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على دروس الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أساسيات الرياضيات، وهذه خاصة بالمعادلات في قائمة أخرى بعنوان المعادلات. بيستعمل القانون العام لحل المعادلات التربيعية في الصورة التالية. هنا ax تربيع زائد bx زائد c بتساوي صفر، حيث في شرط معاه ان لازم تكون ال a لا تساوي الصفر، لازم الشرط ده يتحقق. وطبعا القانون العام هنا x بتساوي كما قلنا هنا شرطة كسر موجود فوق سالب b موجب او سالب الجذر التربيعي b تربيع ناقص 4ac على 2a، حيث ال A وال B وال C المعاملات وال X يمثل المتغير. نشوف مثال مع بعض ونشوف المثال هنتعامل معاه ازاي. X تربيع هنا زائد 5X بتساوي 14. طبعا لحل هذه المعادلة هيكون معانا هنا X تربيع زائد الخمسة X، ال 14 ده ندخلها في الداخل هتروح بإشارة معاكسة، كانت موجب تبقى سالب 14 بتساوي هنا الصفر. طب من هنا هقدر طبعا ان انا احدد ال A هنا هتساوي كام؟ هتساوي 1 معامل x تربيع 1، وعندك ال B هنا هتساوي كام؟ هتساوي الخمسة، وعندنا ال C هتساوي سالب 14. هنبتدي ان احنا نكتب قانون المميز العام. ادي ال x بتساوي سالب b موجب او سالب الجذر تربيع b تربيع ناقص 4ac على 2a، ونبتدي ان احنا نتعامل مع القانون ونكتب هنا x هتساوي، نعمل شرطة الكسر، سالب البي. طب البي انت كنت جايبها لي بكام؟ البي ب5 اهي، يبقى البي ب5 يبقى دي سالب هنا 5 موجب او سالب، موجب او سالب مين؟ جذر التربيعي البي معايا ب5 متفقين، يبقى هنا 5 تربيع ناقص 4 مضروبة في الايه اللي هي 1 في السي اللي هي سالب 14 على 2 مضروبة في الايه اللي هو الواحد. يعني اذا هنا الاكس هتساوي سالب الخمسة موجب او سالب جذر الخمس تربيع يعني 25. خلي بالك هنا سالب في سالب بموجب، يعني هنا نحط الموجب الأول وبعد كده نضرب الأربعة في واحد. طبعا أربعة تضربها لي في 14 بيطلع 56 على الاتنين في واحد، طبعا يكون ناتج 2. فأصبح معانا الإكس دي هتساوي معايا هنا سالب الخمسة موجب أو سالب جذر كام؟ ما نجمع ما تحت الجذر كده هيكون 81 على الاتنين. طب وجذر 81 معروف إن هو بيكون كام؟ بيكون 9، يعني إذا وطبعا موجب أو سالب 9، فهنا هيكون معاك سالب 5 موجب أو سالب 9 على كام؟ على الاتنين. ففي الحالة دي أنت عندك إكس واحد وعندك إكس 2. إكس واحد ده عبارة عن كام؟ إكس واحد عبارة عن أدي سالب 5 موجب 9 على الاتنين بيساوي كام؟ هنا سالب 5 و9 يعني معناها 4، 4 على الاتنين يساوي 2، يبقى إذا إكس واحد هتطلع معاك بكام؟ إكس واحد هتطلع معانا ب2. طب نشوف الإكس 2. إكس 2 بتساوي، طبعا هنتحقق من الكلام ده، بتساوي كام؟ هنا سالب 5 الموجب دي نخليها بقى سالب 9 على الاتنين بتساوي سالب 5 وسالب 9، يعني يكون معانا سالب كام؟ 14. طب سالب 14 على الاتنين يعني بيساوي سالب كام؟ سالب 7، يبقى إذا إكس 2 هتساوي معايا سالب 7. طب تعالى اما نتحقق التحقق بتاعنا نثبته ونشوف الحل بتاعنا.
هنثبت التحقق بتاعنا. المعادلة الأول كانت عبارة عن إيه؟ إكس تربيع زائد الخمسة إكس ناقص 14، دي بتساوي كام؟ بتساوي الصفر. هنثبت في حالة إن الإكس بيساوي الإكس واحد طلع باتنين، تمام؟ نتحقق كده، يبقى هنا الناتج هيكون 2 أس 2 زائد 5 في 2 ناقص 14، المفروض طبعا ان ده يساوي صفر. يبقى هنا 4 زائد 2 الخمسة في 2 بكام؟ ب10 ناقص هنا 14 بتساوي هنا المفروض هيطلع صفر. طب 4 و10 14 ناقص 14 بالفعل طلع لي صفر، يعني إذا الصفر هنا بيساوي صفر. يبقى إذا في حالة الاتنين صحيحة مفيش أي مشكلة. طب في حالة الإكس 2 بتساوي -7. طيب هنا بيكون معايا -7 دي تربيع زائد 5 مضروبة في -7 ناقص 14، المفروض في التحقق دي تطلع صفر. -7 تربيع يعني 49. هنا خلي بالك الموجب في سالب بسالب على طول، يبقى دي نحط هنا مباشرة سالب. 5 في 7 بكام؟ ب35. سالب كام هنا؟ 14. وطبعا المفروض يطلع هنا الناتج صفر. فبنطرح هنا بيكون معايا 49 ناقص 35. هنا 9 ناقص 5 يبقى هنا 4 اهي، وال4 ناقص 3 1 ناقص هنا ال14 بتساوي هنا صفر، يعني إذا صفر بيساوي صفر. يبقى إذا تحققت بالفعل، ودي طريقة استخدام المميز أو قانون المميز العام في حل المعادلات التربيعية. أتمنى أن أنتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.